اقول لك جدو روح جيب لي ماي. حسن روح جيب ماي بسرعة. من الوداك، انا لو انت؟ ولك مو انا قاعد العب بوبجي. لا لا ما اروح انا. جدو وين صار الشاي؟ هسه جدو ما افتهمنا شو تريد؟ تعال انت ولك شو اسمك؟ جدو انا اسمنا روني. اسمك روبن؟ لا كريستيانو. جدو روني روني. عاشت الاسامي عبوسي. يلا نمشيها عبوسي. انت ولك بيا صف؟ جدو انا بالاول متوسط. ولك شبيه الاول متوسط؟ جدو يسلم علي غير انا بصفة. ها بعد لك كم سنة وتتخرج؟ معود اقول له مبطل. جدو انا بطلت بطلت. عرفتك اغم وتبطل. خير يا رايد شي؟ تعال شوف ابنك هذا مبطل. والله وينه ياهو هذا مبطل من المدرسة؟ بويا والله هذا حسن انا ما علي. هاك شوف شرد الاغام. اي يابا صار راح اكسره لك تكسر. ها جد ارتاحيت؟ هاي شبيك مبهذل؟ والله كنت العب طوبة غير كتن ابوي.